تخيل أنك تستيقظ، لكن هذه المرة لا يوجد ألم في جسدك ولا حزن في قلبك. الهواء من حولك نقي، كأن كل نسمة منه تهمس بالسلام. الضوء يملأ المكان، لكنه لا يأتي من شمس أو قمر، بل من نور واحد، وجه واحد، وجه الله جل جلاله. تنظر من حولك فتجد أرضا تتلألأ كالزبرجد، وسماء لا ليل فيها ولا نهار، لا غروب ولا فجر، فقط نور لا ينطفئ أبدا. كل شيء حولك حي، الأشجار تسبح، والأنهار تتكلم بلحن من جمال لا يوصف. لو نزل مثقال ذرة من هذا الجمال إلى الدنيا لذابت أعين البشر من شدة نوره. هنا أنت في الجنة، الدار التي وعد الله بها عباده الصالحين. لكن كيف سيكون شكلها؟ كيف تبدو قصورها التي تفتح أبوابها بلا يد؟ كيف تجري أنهارها؟ هل سنتحدث كما نتحدث الآن؟ هل سنرى؟ نطير؟ نحلم؟ في هذا الفيلم الصوتي لن نقرأ الآيات فقط، بل سنعيشها. لن نحفظ الأحاديث، بل سنتخيلها ونراها بأعين القلوب. رحلة عبر الغيب كما لم تروى من قبل، إلى أعماق النور، إلى حيث يبدأ الأبد، إلى الجنة كما وصفها الله في كتابه ورآها النبي بعين الإيمان. استعد، الرحلة بدأت. تخيل أنك تطأ قدمك لأول مرة على أرض الجنة، وفجأة تشعر بأن كل شيء حولك يلمع بنور لا يشبه أي ضوء رأيته في الدنيا. الأرض تحت قدميك ناعمة كالسحاب، وكأنها مصنوعة من نور أبيض صاف ينعكس على كل شيء. الألوان تتغير أمام عينيك كلوحة متحركة من الجواهر، والنسيم الذي يمر من حولك يحمل رائحة المسك والريحان والعنبر معا، يجعل قلبك يخفق من الدهشة والسكينة. كل خطوة تشعر معها بثقل الدنيا يزول، وكأنك تطير بلا أجنحة، والطبيعة بأسرها تحتضنك. الطيور الملونة تحلق من حولك، تغرد بأصوات لم تسمعها أذنك من قبل، ويبدو أن كل زهرة تبتسم لك وتلمع أوراقها تحت أشعة النور الأبدي. حتى الهواء نفسه يبدو وكأنه يهمس لك بكلمات السلام والطمأنينة. كل شعور سلبي ودنيوي يتلاشى، وتكتشف أنك لم تدخل مجرد مكان، بل عالم حي كامل ينبض بالسعادة، بالطمأنينة، بالنور الذي لا ينطفئ. وكل لحظة تمر تشعر فيها بالفضول والرغبة في استكشاف كل زاوية من هذا النعيم الأبدي. فتتقدم أكثر لتكتشف أن أمامك البساتين والأنهار والقصور التي لا حدود لها، وكأن الجنة بأكملها تنتظرك لتعيش كل تفاصيلها بنفسك. فتشعر أنك لم تعد مجرد زائر، بل جزء من هذا الكون الخالد، وكل شيء من حولك يدعوك للغوص في أعماق النعيم والاستمتاع بكل لحظة، وكأنها الأبدية نفسها. حين تتقدم خطوة أخرى ترى أمامك القصور التي تتلألأ كأنها منحوتة من الذهب والفضة والزمرد. أبوابها تفتح بلا يد، وكأنها تعرف من يستحق الدخول، والنوافذ تمتد بلا حدود تطل على حدائق لا نهاية لها. أشجارها تتوهج بألوان لا يمكن للعقل تصديقها، من الأخضر الزمردي إلى الأحمر الكهرماني والبنفسجي المضيء. والأزهار تتأرجح على أنغام نسيم الجنة، ترسل رائحة عطرية تخترق روحك قبل أن تصل إلى أنفك. والطيور الملونة تحلق بين الأغصان، تغني بأصوات عذبة تشعر قلبك بالفرح. وعلى الأرض تتلألأ الصخور الكريمة والمرجان كأنها لآلئ متناثرة، وكل ممر يفتح أمامك أبوابا جديدة لعالم من الحدائق الغريبة. هنا بركة من الماء النقي تعكس صور السماء والنجوم، وهناك شلالات صغيرة تتدفق بلا توقف، يصنع صوتها موسيقى خفية تجعل قلبك يرقص من السعادة. وتجد نفسك تتجول بين حدائق ضخمة مزينة بأشجار النور أغصانها تمتد إلى الأعلى بلا نهاية، وثمرها لا يحصى. كل ثمرة تتلألأ وكأنها تشع ضوءا داخليا، فتشعر وكأنك تسير وسط عالم حي، كل عنصر فيه ينبض بالسلام، بالحب، بالدهشة. كل زاوية تقودك إلى مفاجأة جديدة، وكل لحظة ترفع قلبك نحو الفضول لمعرفة ما يخبئه هذا المكان من عجائب لا تنتهي. وكأن القصور والحدائق صممت لتكون لوحة فنية حية تأخذك إلى أعماق الجنة قبل أن تلمس أي شيء بيديك. فتشعر أن كل خطوة تأخذك أقرب إلى اكتشاف أسرار النعيم الأبدي، وأن كل زاوية هنا تروي قصة عن جمال لا يزول وسعادة لا تنقطع. بينما تتوغل أكثر في جنانك ترى الأنهار تتفرع من كل جانب، مياهها تتلألأ تحت أشعة النور الأبدي كأنها مرآة للسماء. 4 أنهار رئيسية تتدفق بانسيابية لا توصف: نهر اللبن، نهر العسل، نهر الخمر النقي، ونهر الماء الصافي. كل منها ينبض بالحياة، يهمس لك بأسرار النعيم الأبدي، يصنع ألحانا موسيقية من صوت جريانها، كأن الكون كله يغني لك. والماء يلمع كالفضة السائلة، ينعكس فيه كل لون من ألوان القصور والحدائق، فتشعر وكأنك تمشي على جسر من نور يمتد فوق الأنهار. كل شربة من هذه المياه تمنحك شعورا بالراحة والبهجة،
وكأن كل عطش مر عليك في الدنيا تلاشى بلا أثر. وعلى ضفاف الأنهار تتجمع الزهور والأشجار، جذورها في الماء تعكس ألوانها على السطح، والطيور الملونة تحلق فوقها وتغني أنغاما لم تسمعها الأذن من قبل. وأحيانا تطير السماء بألوان غير مألوفة تتداخل مع انعكاس الأنهار لتخلق لوحة حية. كل شيء هنا ينبض بالحياة والخير والجمال، وحتى نسيم الماء يلامس وجهك برقة لا توصف، فتشعر وكأنك جزء من هذا النهر. كل موجة منه تحملك نحو مشهد جديد، وكل انعكاس في المياه يكشف لك عن زاوية لم ترها بعد، فتظل متعجبا متشوقا متحمسا لمعرفة ماذا سيظهر لك في اللحظة القادمة، وكأن الأنهار نفسها تهمس لك: تقدم أكثر، فهناك المزيد من الجمال في انتظارك. وتكتشف أن كل خطوة تقربك أكثر نحو قلوب الجنة وروحها الحية، حيث السعادة والسكينة والدهشة لا تنتهي أبدا. وأنت تتقدم بين الأنهار والحدائق، ترى نساء الجنة الصالحات في أبهى صورة، جمالهن لا يقاس بما في الدنيا، لكنه مزيج بين النور الداخلي للروح والطاعة لله، وبين الجمال الخلقي الخالد. كل واحدة منهن ترتدي ملابس من حرير نقي، ألوانها تتغير مع الضوء وكأنها تعكس فرحها الداخلي، تزينها الحلي والذهب واللؤلؤ، كل قطعة منها تتلألأ بالنور. التيجان المنيرة على رؤوسهن تضيء المكان، وحتى خطواتهن تطلق وهجا لطيفا يجعل الأرض حولهن تتوهج. كل ابتسامة تعكس الصفاء والسكينة، وكل حركة تشعر من حولها بالطمأنينة. تشعر أن الجنة هنا ليست مجرد مكان، بل عالم حي يكرم المرأة كما لم يكرمها في أي وقت، وأن مكانتها في الفردوس الأعلى رفيعة، بعضها أعلى من الحور العين مكانة لكون جمالها ينبع من الصبر والطاعة والإيمان. وكل لحظة تمر وأنت تراهن تزداد دهشتك، فالمرأة هنا ليست مجرد جمال ظاهر، بل مزيج من الإشراقة الروحية والكرامة والنعيم الأبدي، فتشعر وكأنك تمشي في عالم من السحر والنور. كل شيء حولك يعكس عظمة الخالق ورحمته، وكل تفاصيل المكان معدة لتظهر الاحترام والقدسية التي منحها الله للمرأة الصالحة، فتظل عينيك لا تفارقهن، وقلبك ينبض بالإعجاب، والفضول يدفعك لاستكشاف المزيد من الأسرار التي تخبئها الجنة خلف كل زاوية وكل نهر وكل قصر. بينما تتجول أكثر في جنات النعيم، تبدأ مخلوقات الجنة في الظهور حولك، لا خوف فيها ولا ألم. كل شيء ينبض بالسلام والانسجام، خيول بيضاء مجنحة تتحرك برشاقة بين الأنهار والحدائق، تتلألأ أجنحتها بالنور الأبدي، تغطي المكان بظلال ناعمة تنعكس على مياه الأنهار، غزلان ذات فراء ناصع تتقافز بخفة، عيونها تعكس النور والطمأنينة، طيور ملونة بألوان لا تعرفها العين، تحلق في السماء وتغني بأصوات موسيقية ساحرة، كل تغريدة منها تنساب في قلبك شعورا بالفرح والسكينة. الأسماك في الأنهار تتلألأ بألوان كأنها أحجار كريمة تسبح بحرية، والحيوانات الصغيرة تلمع وتتراقص في ضوء النور. كل مخلوق هنا يعيش في انسجام تام، لا صراع، لا افتراس، لا خوف، فقط الجمال والرحمة، وكأن كل شيء في الجنة يتناغم مع قلبك وروحك، فتشعر وكأنك جزء من هذا الكون الحي. وكل خطوة تقودك إلى مشهد جديد، كل لحظة تمر تكشف لك عن مخلوقات لم تتخيل وجودها، وكل حركة فيها تنبض بالحياة، وكأن الجنة نفسها تتحدث إليك من خلال هذه المخلوقات. فتزداد دهشتك وحماسك لمعرفة ما سيظهر أمامك بعد ذلك، وتدرك أن كل كائن هنا، صغيرا كان أو كبيرا، يحمل رسالة حب وسلام وفرح ليذكرك بعظمة الخالق وكرمه الذي لا يعد. فتظل عينيك مشدودة لكل التفاصيل، وقلبك مفتوحا لكل لحظة من هذا النعيم الأبدي. تتقدم بين الحدائق والأنهار، وتبدأ روائح الأطعمة والثمار تفوح في الجو. كل شيء هنا فائق الجمال واللذة، ثمار لا تحصى، كبيرة وصغيرة، ألوانها تتلألأ كالجواهر، مذاقها يفوق كل خيال، يأخذك في رحلة طعم لا يمل منه العقل والقلب. والمشروبات تتدفق في الأنهار، نهر اللبن، نهر العسل، الخمر النقي، والماء الصافي، كل رشفة تحمل شعورا بالراحة والبهجة، فتشعر أن كل عطش مر عليك في الدنيا قد زال، وأن كل رغبة تحقق فور طلبها. الطعام لا يحتاج تحضيرا ولا حرارة ولا تعب، بل يقدم بأبهى صورة فورا، والجو محاط بعطر الزهور والفواكه، الألوان المتلألئة حولك تجعل كل لقمة كأنها لوحة فنية حية، وكل رائحة تغريك بالاقتراب والاستمتاع أكثر. حتى الطيور التي تحلق فوقك تشارك في الاحتفال بالنكهات، فتشعر وكأن كل شيء في الجنة مصمم لإرضاء حواسك بالكامل. والرفاه لا يقتصر على الطعام والشراب، بل يمتد إلى كل شيء حولك،
الأرض، الهواء، المياه، الألوان والضوء، فتشعر بأن كل لحظة تمر عليك هنا تزيد دهشتك وحماسك لمعرفة ما سيظهر أمامك بعد ذلك، وأن النعيم هنا ليس مجرد شعور مؤقت، بل حالة دائمة لا تزول، حيث كل شيء يحيط بك يهمس بالراحة والسكينة والبهجة، وكل خطوة تخطوها تقربك أكثر من تجربة الجنة الكاملة بكل تفاصيلها المدهشة. بينما تتجول بين القصور والحدائق والأنهار، تلمح من بعيد ثمارا لا يحصى عددها، كل شجرة تحمل فاكهة بألوان تتلألأ كالدرر، رائحتها تختلط بعطر النسيم والماء، فتشعر وكأنك في حلم لا يصدق. تقترب فتجد أن كل ما تتمنى تذوقه موجود أمامك فورا، لا تعب في الطهي ولا انتظار، كل لقمة تتذوقها تملأ قلبك فرحا وسعادة لا توصف. الحلاوة في طعم العسل أكثر إشراقا من الذهب، والحليب كأنه ندى السماء، والخمر الذي يقدم هنا لا يسكر، بل يملأ القلب بالبهجة والسرور. كل طعام وشراب مصنوع ليداعب الحواس ويريح الروح، وليس هذا فحسب، فالجو كله مليء بأصوات خفية تمزج مع نغمات الطبيعة، فتشعر أن كل لحظة هنا هي رفاهية كاملة لا تشعر فيها بأي نقص، وحتى الملابس التي ترتديها تتلألأ وتتغير ألوانها بحسب شعورك. الحرير النقي ينساب على جسدك برقة، والزينة والحلي تعكس الضوء فتجعلك جزءا من لوحة ساحرة، كل شيء من حولك مصمم ليوصل روحك إلى السعادة المطلقة، فتشعر أن كل لحظة تأكل فيها، كل رشفة تشربها، هي تواصل مباشر مع نعيم الخالق، وأن كل شيء هنا أبدا لن ينتهي، كل شيء حي ينبض بالفرح، وكل ركن من الجنة يفتح لك بابا جديدا من اللذة والجمال والبهجة، فتظل متحمسا ومستغرقا في كل تفاصيل هذا النعيم الأبدي، وكأن الوقت نفسه توقف لتعيش كل لحظة وكأنها الأبدية. وأنت تمشي بين الحدائق والأنهار، تشعر أن الجنة كلها تمثل حبا وسلاما أبديا، ترى الأزواج وهم في أبهى صورهم، كل علاقة هنا خالية من الغيرة أو الحزن أو أي شعور سلبي. الحب الأبدي بين الزوجين ينبض في كل زاوية، كل لمسة تتبادلها الأيدي مليئة بالدفء والسكينة، والابتسامات لا تفارق الوجوه. أما النساء اللواتي لم يتزوجن في الدنيا، فالله قد أعد لهن ما يفوق الخيال، كل ما يشتهينه من جمال ورفاه وسعادة وروحانية يتجسد أمامهن فورا، لا شعور بالحرمان، لا نقص، فقط رضا وفرح لا ينقطع. المشهد كله كأنه لوحة حية، حيث كل زوجين يسيران جنبا إلى جنب بين الحدائق المتلألئة والأنهار التي تعكس ضوء النور الأبدي، كل كلمة يتبادلونها تترك أثرا من السعادة في الجو، والملابس والزينة تتلألأ بالنور، والقصور تتفتح أمامهم تلقائيا لتمنحهم خصوصية وسعادة كاملة، حتى أصغر التفاصيل كالنسمات العاطرة أو صوت الماء الجاري كلها تخدم تعزيز الشعور بالسكينة والبهجة، فتشعر وكأنك جزء من هذا الحب الأبدي، وكل خطوة تقودك إلى مشهد جديد من الرومانسية المثالية، وكأن الجنة نفسها تتنفس مع كل لحظة حب، فتظل عيناك وقلبك مشدودين لكل تفصيل، وكل مشهد يزيد من حماسك لمعرفة المزيد من أسرار النعيم الأبدي الذي أعده الله لعباده الصالحين. تتقدم في الجنة، وتبدأ رحلة استكشاف الدرجات التي ارتقت بحسب أعمال كل مؤمن، تشعر وكأن الأرض تتفتح أمامك، وكل خطوة تأخذك أعلى وأكثر قربا من الفردوس الأعلى. في كل مستوى تلمح قصورا أكثر فخامة، وأنهارا أكثر صفاء، وحدائق تتوهج بألوان لا يمكن للعقل تصديقها. هنا ترى بعض المؤمنين يقفون متأملين في جمال المكان، بعضهم يلتقي بأنبياء عظماء، والفرحة في عيون الجميع لا توصف، وكأن كل لقاء يملأ قلبك بالبهجة والطمأنينة، كل خطوة تصعد فيها تكشف لك زاوية جديدة من النعيم، شلالات من نور تمر بين الدرجات، تلمع على الأسطح وتغمر الأنهار، وأحيانا تمر نسائم عاطرة تجعل شعرك يرفرف وكأنك تطير. كل شيء في هذا السفر ينبض بالحياة والسكينة، حتى الطيور والحيوانات الصغيرة تتحرك في انسجام تام معك، فتشعر أنك جزء من هذا الكون، وكل درجة من درجات الجنة تحمل معها هدية جديدة، نعيما لم تره في الدنيا، جمالا لم تحلم به، وسعادة لا يمكن وصفها بالكلمات، وكأن الوقت توقف لتعيش كل لحظة، وكل لحظة تشعل الفضول لمعرفة ما سيظهر لك في الدرجة الأعلى، فتشعر أنك تمشي على أرض حية تتنفس مع كل شعور، وكل خطوة تقودك إلى اكتشاف أعظم أسرار النعيم الأبدي، وكل شيء من حولك يذكرك بعظمة الخالق وكرمه الذي لا ينتهي، فتظل متعجبا متشوقا ومستغرقا في كل تفاصيل هذه الرحلة التي لا تنتهي، حتى تشعر أنك لم تعد مجرد زائر، بل جزء من النعيم نفسه، وكل درجة جديدة تكشف لك عن عمق الجنة وروعتها
بطريقة لم يسبق لك أن شعرت بها في حياتك. بعد كل رحلة بين الأنهار والقصور والحدائق والدرجات، تصل أخيرا إلى لحظة لا توصف، شعور يفوق كل ما رأيته من جمال وسعادة. رفع الحجب عن نور أبدع من كل أشكال النور التي مرت أمامك، شعاع يملأ كل الفراغ، وكل شيء في الجنة يتلاشى أمامه. الألوان تتوهج أكثر، الأنهار تتلألأ بصفاء لا يقاس، والقصور تتلألأ كأنها تصفق لك بترحيب أبدي. تشعر أن كل جمال رأيته من قبل لم يكن سوى بداية. كل نسمة، كل شجرة، كل طير، كل قطره ماء، وكل وجه بشري أو روحانية تحيط بك، كلها تعكس نورا واحدا عظيما، شعور لا يضاهيه أي شعور آخر. قلبك يخفق بالسكينة المطلقة والدهشة والحب، وكأنك في لحظة واحدة ترى كل شيء دفعة واحدة. كل سر من أسرار النعيم الأبدي يتجسد أمامك. كل جمال الأرض والسماء يختصر في هذه اللحظة، وتدرك أن كل ما عاشته من قبل كان تمهيدا لهذا الشعور. هذا اللقاء العظيم مع نور وجه الله شعور لا يمكن للعقل أو الكلمات أن تصفه، فرح وطمأنينة وسكينة لا تنتهي. كل شيء فيك وفي المكان حولك يذوب في نور لا ينطفئ، فتشعر وكأنك أصبحت جزءا من هذا النور. وكل لحظة تمر فيها هنا تثبت لك أن كل رحلة وكل خطوة وكل لحظة انتظار كانت تستحق. فتظل عيناك وقلبك مفتوحين مستغرقين في هذا الجمال الأبدي. كل جزء من روحك يترنح بين السعادة والخشوع، وكل تفكير في الماضي والحاضر والمستقبل يذوب أمام عظمة هذا اللقاء، حتى تشعر أن الزمن توقف، وأنك تعيش الأبدية نفسها في لحظة واحدة. وكل شيء في الجنة قبل وبعد هذه اللحظة يبدو كتمهيد لهذه الأعظم، فتظل متشوقا ومستغرقا في كل شعاع نور وكل لحظة سلام وكل فكرة عن السعادة التي لم تعرفها من قبل. وبينما تنتهي رحلتك في الجنة، تشعر بكل شيء حولك ينبض بالسكينة والجمال. الألوان تتلألأ، الأنهار تتدفق بهدوء، والحدائق تبتسم لك. كل لحظة هنا مليئة بالطمأنينة والفرح، فتشعر أنك جزء من هذا النعيم الأبدي. كل شعور داخلك يذوب في السلام، وكل نظرة إلى حولك تزيدك دهشة وإعجابا بعظمة الخالق. فتختتم رحلتك وأنت مستغرق في السكينة والدهشة التي لا تنتهي. أبواب الجنة العجيبة. تتفتح أبواب الجنة العجيبة أمامك بهدوء لا يرى إلا بأعين المؤمنين. أبواب مضيئة كاللؤلؤ الأبيض المصفى، مرصعة بالذهب والزمرد، محفورة عليها نقوش لا تدرك معناها العادي، لكنها تتحدث مباشرة إلى قلبك وروحك. كل نقش ينبض بالحياة ويهمس لك بالسلام والسكينة عند اقترابك. تشعر بأن الباب يرحب بك قبل أن تلمسه، يفتح تلقائيا دون أي مجهود، وكأن القوة الإلهية تقول لك: أهلا بك في عالم لم تخلق له أعين البشر. كل باب ليس مجرد مدخل، بل بوابة لعالم كامل منفصل. خلف كل باب حدائق لا نهاية لها، أنهار تتلألأ كالكريستال، أشجار مذهلة تتوهج بألوان لم تر في الدنيا، وزهور عطرها يملأ الروح ويغمر القلب بالبهجة. عند فتح أي باب يغمرك نور خافت ينبعث من كل زاوية، ينعكس على وجهك فيخلق شعورا بالراحة والطمأنينة، وكأنك تتلقى تهنئة شخصية من الجنة نفسها. في بعض الأبواب ترى أشكالا متحركة من الضوء والمياه والألوان، تتحرك بانسياب وكأنها ترشدك للغوص أعمق في أسرار الجنة. وكل خطوة تخطوها على الأرض النورانية أمام الباب تجعل قلبك يرفرف فرحا، ويشعر عقلك بفضول لا يقاوم لاستكشاف كل ما وراء هذا البوابة. وبينما تتأمل التفاصيل الرائعة للنقوش والألوان، تسمع همسات خفية من خلف الباب، صوت ملائكي رقيق يدعوك للسكينة والفرح الأبدي، كأن كل باب يعلمك درسا روحانيا عن جمال الله وعظمته، وعن كيف يكافئ المؤمنين بالجنة التي أعدها لمن أطاعه وأخلص له. كل باب هو رحلة مستقلة للدهشة والاكتشاف، وكل لحظة أمامه تزيدك شغفا لمعرفة أسرار الجنة المخبأة خلفه، لتظل واقفا في حالة دهشة مستمرة وإعجاب لا ينتهي. القصور المصنوعة من الجواهر النادرة. سرد موسع. عندما تطأ قدماك أرض الجنة سترى أمامك قصورا فريدة من نوعها، لا تشبه أي بناء في الدنيا. كل قصر كأنه قطعة من السماء نزلت لتزين الأرض. الجدران من اللؤلؤ الأبيض والزمرد الأخضر، وسقوف مزخرفة بالذهب والياقوت والفيروز، وكل حجر يتوهج بضوء داخلي ينبعث منه شعور بالسكينة والدهشة. الأبواب مصنوعة من الذهب الخالص، وعند اقترابك تفتح تلقائيا دون أي جهد، كأنها تعرف أنك من أهل الجنة. كل غرفة داخل القصر تحمل جمالا مختلفا. الأرضيات من كريستال شفاف ينعكس عليها الضوء من كل جانب، والنوافذ مطلة على حدائق غناء، وأنهار متلألئة بألوان لم تراها عين البشر في الدنيا.
في كل زاوية ستجد تماثيل صغيرة من الجواهر النادرة والزينة المضيئة التي تتغير ألوانها مع مرور النسيم، وكأن القصر نفسه يتنفس مع الهواء ويحييك بالسلام. القصور في الجنة ليست ثابتة، بل تتغير وتتجدد باستمرار، كل غرفة تضيف شعورا جديدا بالدهشة. أحيانا تتحول الأسقف إلى سماء مضيئة مليئة بالنجوم، وأحيانا تتحول الأرضية إلى مرآة تعكس جمال الجنة كله. كل قطعة أثاث، كل زينة، وكل جدار ينبض بالحياة يعكس عظمة الخلق وكرم الله العظيم. وعندما تتجول بين هذه القصور تشعر بأنك داخل لوحة فنية حية، كل جانب منها يحكي قصة النعيم الأبدي، كل حجر يتلألأ ليذكرك بأن الجنة مكان لا يعرف القيود أو التعب، مكان يسكن فيه القلب قبل العين، مكان يعيد تعريف معنى السلام والبهجة. كل لحظة تقضيها هنا تترك أثرا في روحك، وكأنك تتنفس النور والحياة الأبدية في كل خلية من جسدك. قصور النساء في الجنة روعة لا توصف. في الفردوس الأعلى هناك قصور مخصصة للنساء المؤمنات، قصور لا يمكن للعقل البشري تصور جمالها أو عظمتها، تتلألأ بجواهر لا ترى في الأرض من ذهب وفضة ومرجان ولؤلؤ، كل حجر فيها ينبض بالنور، وكل نافذة تطل على حدائق وأنهار تتدفق بماء وعسل ولبن صاف، وكل زهرة حول القصر تنبض بالحياة وتفوح منها أطيب الروائح العطرية التي لا توصف. الغرف الداخلية مزدانة بالحرير والذهب، والأقمشة تتغير ألوانها حسب الضوء والنسيم، تتحرك مع الريح وكأنها ترقص مع المؤمنات، وتتلألأ المجوهرات والزينة بألوان من نور سماوي تتوهج عند حركة كل مؤمنة، فتشعر كل واحدة منها بأنها محور الجمال والبهاء في القصر. الباحات المحيطة بالقصر ممتدة بلا نهاية، أشجارها مورقة بألوان لم تخلق على الأرض، والطيور الغريبة الملونة تغني ألحانا سماوية، والأنهار الصغيرة تتعرج بينها حاملة مياه شفافة متلألئة تضيف إحساسا بالسلام والراحة، فتشعر المرأة وكأنها تمشي في حلم حي، كل خطوة فيها رحلة من السعادة والطمأنينة. وفي كل قصر غرف خاصة للمؤمنة تحتوي على كل ما تشتهي النفس من طعام وشراب وفواكه غريبة لم تخلق في الدنيا، وأماكن للراحة والطمأنينة، وأجنحة للنوم على أسرة من نور، حيث كل لحظة فيها تذكرك بعظمة الخالق ورحمته التي لا تنتهي. هنا كل شيء يكرم المرأة، جمال روحها وجسدها ومكانتها، كل شيء حولها يسبح الله، كل نسمة ريحان، كل زهرة، وكل ضوء، وكل حركة للماء ترفع روحها وتملأ قلبها بالفرح الأبدي، وكأنها تعيش في عالم من الجمال المطلق والسكينة التي لا تنقطع، عالم خصصه الله لعباده المؤمنات لتكون حياتهن مليئة بالنعيم، الحب، والسلام الأبدي. الحدائق العائمة، تخيل نفسك تحلق فوق أرض الجنة النورانية، وفجأة ترى حدائق تتطاير في الهواء كأنها جزر من الزهور والأشجار العجيبة معلقة بين السماء والأرض، كل واحدة تتوهج بألوان لم ترها عيناك من قبل. ألوان تنبعث منها نور وطمأنينة تتخلل قلبك. الأشجار تتمايل برفق مع النسيم، أوراقها تتلألأ كأنها مرصعة بالياقوت والزمرد، وأزهارها تتفتح تلقائيا عند مرور نسيم خفيف، فتفوح منها روائح عطرية، المسك والعنبر، تتغلغل في كل جزء من روحك وتملأ قلبك بالسكينة. وفي كل حافة من هذه الحدائق تتدفق مياه عذبة ومتوهجة من أنهار الجنة، تتلألأ كما لو كانت مرآة تعكس الضوء والنور من كل شيء حولك. أصوات الماء تتناغم مع همسات الطيور الغريبة، ألوانها تتغير بحسب المشاعر، فتشعر بالدهشة والفرح، وكأن الطبيعة كلها تحييك، كل زهرة، كل ورقة، وحتى كل عصفور في هذه الحدائق العائمة يبدو حيا، يتفاعل معك، يباركك بصمت ويذكرك بعظمة الخالق، وكأنك تعيش في عالم حي ينبض بالحب والجمال. يمكنك أن تطير بحرية بين هذه الحدائق، تتنقل من واحدة إلى أخرى، كل حديقة تحمل مشهدا مختلفا، ألوانا جديدة، وعطورا لا تشبه أي شيء في الدنيا. المشهد كأنه لوحة متحركة، كل جزء فيها مليء بالحياة، الحركة، والجمال الذي لا ينتهي، وكل لحظة تمضي وأنت تتحرك بين الحدائق العائمة يزيد شعورك بالفضول لمعرفة ما وراء كل زاوية، وما الأسرار التي تختبئ بين الأزهار والأنهار والأشجار الطائرة. كل شيء هنا متناسق، لا تعب، لا حزن، لا خوف، فقط السلام، النعيم الأبدي، والجمال الذي لا يوصف. رحلات بين النجوم، مغامرة فوق الجنة. تخيل نفسك تطير على جناحين من نور خالص، تحلق بين الأنهار المتلألئة والحدائق الطائرة، ومع كل خطوة في الهواء تشعر بأن الأرض والجنة قد امتزجا في لوحة واحدة من الضوء والألوان. تبدأ رحلتك لتدخل ما يشبه السماء العليا، حيث النجوم
ليست مجرد نقاط في الفضاء، بل كائنات مضيئة ترقص حولك وتنساب بين يديك وكأنها ترحب بك في عالم لم تره عين من قبل. كل نجم يحمل ألوانا وروائح وروحا تتغير مع مشاعرك، فتشعر بالسعادة المطلقة وبأن كل هموم الدنيا تتلاشى بعيدا عنك. بينما تحلق ترى أنهار الجنة تتوهج تحتك، تتفرع إلى شعاب مضيئة تتدفق كالألوان السائلة، وأشجار حدائق الجنة تتلألأ كالزمرد، وأزهارها الطائرة تتبعك برقة عابرة النسيم لتحتضنك بعطرها الفريد. الطيور النورانية تسبقك في رحلتك، تغني ألحانا سماوية تتناغم مع صوت الريح والماء. وكلما اقتربت من النجوم تشعر أن الكون كله ينبض بالحياة والسكينة، وأنك محاط بطاقة روحية لا توصف، طاقة تجعل قلبك يخفق بسعادة وطمأنينة لم تعرفها في حياتك. ثم تصل إلى منطقة عالية بين النجوم، حيث القصور الطافية والأنهار المتدفقة بالنور تتلألأ تحت أقدامك. تشعر أنك قادر على لمس كل شيء حولك، تلمس أشعة النجوم وتحتضن ضوءها، فتجد نفسك متصالحا تماما مع الكون، وكأنك تحلق في عالم من الخيال الإلهي المفعم بالسلام الأبدي. وفي كل رحلة، كل زاوية، كل نجم وكل شعاع ضوء يحمل رسالة روحية، أن هذه الجنة هي المكافأة العظيمة للصابرين والطائعين، وأن جمالها لا نهاية له، وأنك ما زلت على موعد دائم مع المزيد من الاكتشافات التي تدهشك وتشعرك بالدهشة والفرح الأبدي. رحلات النجوم ليست مجرد رؤية، بل تجربة روحية متكاملة تجعل روحك تتفتح على النعيم الأبدي، وتشعر أن كل لحظة هنا أثمن من كل لحظة عشتها في الدنيا، وأن كل خطوة بين النجوم تقربك أكثر من عظمة الجنة ومن الوعد الإلهي الذي لا يخلف. الحيوانات النادرة والمخلوقات العجيبة في الجنة. في الجنة كل مخلوق ليس كما نعرفه في الدنيا، بل هو مزيج من الجمال والصفاء والانسجام المطلق. هناك خيول مجنحة تتلألأ بألوان تتغير مع كل حركة، جناحها يضيء بالذهب واللؤلؤ، وعند طيرانها ينبعث منها نسيم ناعم يلامس وجه المؤمن ويملأ قلبه بالبهجة. الغزلان في الجنة تتوهج بنور داخلي، عيونها كالنجوم اللامعة، تتحرك برشاقة على المروج الخضراء وكأنها ترقص مع نسمات الهواء. الطيور هنا ليست عادية، فهي شفافة أحيانا، وأجنحتها تنعكس عليها ألوان قوس قزح، وكل تغريدة تصدر عنها لحنا سماويا ينساب في أرجاء الجنة، ينعش الروح ويزيد الفضول لمعرفة المزيد من الأسرار. ولا تقتصر الحيوانات على الشكل المعروف، بل هناك مخلوقات لم يخلق مثلها أحد في الدنيا، تمتزج فيها القوة باللطف والبهاء بالسلام. بعض المخلوقات تتوهج وتضيء المكان حولها، وتصدر همسات لطيفة كأنها تبارك المؤمنين وترحب بهم. كل مخلوق في الجنة متناسق مع الآخرين، لا صراع، لا خوف، لا ألم، فقط انسجام كامل وسعادة أبدية. المشاهد هنا يشعر وكأنه يسير وسط عالم حي، كل خطوة تكشف مخلوقا جديدا، كل حركة تضيف عنصر دهشة. خيول مجنحة تحمل المؤمنين فوق الحدائق والأنهار، وطيور كريستالية تلتف حولهم كأنها ترافقهم في رحلتهم. المخلوقات الصغيرة من فراشات مضيئة وحشرات شفافة، كلها جزء من هذا النسيج المتناغم، حيث كل شيء ينبض بالحب الإلهي ويعكس جمال الجنة الذي لا نهاية له. هنا ليس فقط الجمال هو ما يجذب الأنظار، بل أيضا التفاعل الروحي مع كل مخلوق، كل نظرة، كل حركة، كل لمسة من النسيم الذي يرافق هذه الحيوانات، تجعل المشاهد يعيش تجربة خيالية وحقيقية في نفس الوقت، ويشعر بعظمة خلق الله وروعة الجنة. الألعاب والمرح الأبدي في الجنة. في الجنة لا وجود للتعب أو الملل، فكل لحظة مليئة بالفرح والاكتشاف تتفتح أمام المؤمنين عوالم ساحرة من الألعاب والمرح لا يشبه أي شيء في الدنيا. يستطيع المؤمن أن يطير بين الحدائق المضيئة والأنهار المتلألئة، يركب الخيول المجنحة التي تحملهم في رحلات عبر الغيوم السحرية، ويشعر بالحرية الكاملة، كما لو أن الجنة كلها ملعب لا حدود له. الحدائق تمتلئ بألوان أزهار لم تخلق في الأرض، وكل زهرة تتمايل مع نسيم النعيم، وكأنها ترحب بالمشاهد وتدعوه للاستكشاف. الأشجار الضخمة تشكل متاهات ساحرة يمكن للأطفال والكبار الاستمتاع بها، فتشعر وكأنك تدخل لعبة حقيقية، حيث كل زاوية تخفي مفاجأة جديدة. الأنهار المتدفقة والمياه المتلألئة تصبح ملاعب طبيعية، يمكن السباحة فيها أو اللعب حولها دون خوف أو تعب. الطيور المضيئة تتراقص مع حركة الريح والأنوار، وتصبح جزءا من هذا المرح السماوي، وكأن كل مشهد يتحول إلى عرض خيالي حي، يغمر المشاهد بالدهشة والمتعة. كل الألعاب في الجنة ليست مادية فقط، بل روحانية أيضا،
فهي تمنح المؤمن نشوة الفرح الداخلي والطمأنينة المطلقة. يمكنه تجربة كل شيء يتخيله القلب دون حدود، فتجد الأطفال يضحكون بحرية، والكبار يستمتعون بحركة الجسد وروح المغامرة، وكأن الجنة كلها مصممة لتلبية كل رغبة وإشباع كل فضول. كل لحظة في هذا المرح الأبدي تذكر المؤمن بأن الجنة أكثر من مجرد مكان جميل، إنها عالم حي ينبض بالنور والسعادة والبهجة، حيث تتداخل الحرية، الفرح، الاكتشاف، والسلام الروحي في تناغم ساحر لا نهاية له. الشلالات الطائرة عالم من السحر والنور. تخيل أنك تقف على حافة نهر مضيء، والهواء حولك مليء برائحة المسك والعنبر. فجأة تلمح شيئا لم تره من قبل، شلالات معلقة في الهواء، لا تبدأ من قمة جبل كما في الدنيا، ولا تنتهي في بحيرة، بل تطفو في الفراغ كأنها لوحات حية من الضوء والماء. المياه تتدفق من أعلى وأسفل بشكل متواصل، تتوهج بألوان ذهبية وفضية، وتنعكس على وجوه المؤمنين بنور لا يفنى. مع كل خطوة تخطوها يتحرك الشلال أمامك كأنه يرحب بك، وتتغير ألوانه حسب شعورك. إذا شعرت بالفرح أصبح الشلال متوهجا بالذهب والياقوت، وإذا شعرت بالسكينة صار أزرقا فاقعا وشفافا كالبلور. كل قطرة ماء تتساقط تحمل معها شعورا بالطمأنينة والراحة الروحية، وكأنها تغسل عنك كل تعب وألم من الدنيا. النسيم يحمل رذاذ الشلالات إلى كل حدائق الجنة، فيملأ المكان برائحة عطرة، ويجعل الطيور تحلق فوقه، تغني بألحان سماوية تنساب مع هدير المياه. المشهد كله متحرك، كل شلال له موسيقاه الخاصة، وكل انعكاس للضوء يخلق لوحة متغيرة باستمرار، لا تشبه أي شيء رأيته من قبل. يمكنك أن تطير بين هذه الشلالات، تشعر بالماء يلمس وجهك بلطف دون أن يبللك، وأن تشاهد انعكاس الألوان على الطيور والأشجار والحدائق المحيطة. المشهد يمزج بين الخيال البصري، الجمال الروحي، والطاقة الإيمانية، بحيث يجعلك تشعر بأنك حقيقيا في عالم لم يخلق مثله إلا الله. كل شلال طائر هو رحلة جديدة من الاكتشاف والدهشة. كل لحظة تمر بها بين هذه الشلالات تشعر فيها بالفرح المطلق والسكينة الأبدية، وتدرك أن هذه النعمة لا حدود لها، وأن كل حركة من الماء والنور هي تذكير برحمة الله وعظمته. أبواب الفردوس العجية. تخيل نفسك تقف أمام أبواب الجنة لأول مرة. كل باب يلمع بريقا لا يشبه أي نور رأيته في الدنيا. أبواب مصنوعة من اللؤلؤ والذهب، تتلألأ كأنها مرصعة بمئات الألماسات الصغيرة. كل باب له نقش فريد يروي قصة من قصص الفردوس. ورغم ضخامة هذه الأبواب وروعتها، فهي تفتح تلقائيا بمجرد اقتراب المؤمن، بلا أي جهد أو مفتاح، كأن الكون كله يرحب بك ويهديك مفتاح الدخول. أمامك عشرات الأبواب، وكل باب يفتح على عالم مختلف. حدائق لا نهاية لها، أنهار متدفقة من لبن وعسل وماء صاف، قصور تسبح في ضوء سماوي، وزهور بألوان لم تخلق على وجه الأرض. رائحة المسك والعنبر تعبق في الهواء، ونسيم خفيف يحمل همسات الملائكة عند كل باب. شعور داخلي بالدهشة والفرح يتضاعف، وكأنك تعيش لحظة خالدة لأول مرة، اللحظة التي يعرف فيها القلب أن ما يراه ليس حلما بل حقيقة الجنة. الأبواب ليست مجرد مدخل بل تجربة كاملة، كل باب يحمل عنصر فضول جديد. قد ترى أمامك نهرا مضيئا يتلون بالألوان بحسب مشاعرك، أو حديقة تطفو في الهواء، أو قصرا يلمع بالنور من كل زاوية، أو طيورا غريبة تغني ألحانا سماوية. ومع كل باب تفتحه يدرك المشاهد أن الجنة ليست مجرد مكان، بل رحلة متصلة من العجائب والدهشة والسكينة. كل خطوة فيها تكشف لك جمالا لم تره عين ولم يخطر على قلب بشر. وعند المرور من هذه الأبواب تشعر بروحك ترتفع، وكأن كل باب يمحو عنك تعب الدنيا وهمومها، ويغرس في قلبك شعورا بالراحة والطمأنينة المطلقة، شعور بأنك أخيرا في مكان لا حدود له، مكان مليء بالنور، الحياة، والحب الإلهي. كل باب يفتح أمامك أسرارا جديدة يجعلك تتوق لمعرفة الباب التالي في رحلة لا نهاية لها من الجمال والدهشة والخيال. تخيل نفسك تقف أمام أبواب الجنة لأول مرة. كل باب يلمع بريقا لا يشبه أي نور رأيته في الدنيا. أبواب مصنوعة من اللؤلؤ والذهب، تتلألأ كأنها مرصعة بمئات الألماسات الصغيرة. كل باب له نقش فريد يروي قصة من قصص الفردوس. ورغم ضخامة هذه الأبواب وروعتها، فهي تفتح تلقائيا بمجرد اقتراب المؤمن، بلا أي جهد أو مفتاح، كأن الكون كله يرحب بك ويهديك مفتاح الدخول. أمامك عشرات الأبواب، وكل باب يفتح على عالم مختلف. حدائق لا نهاية لها، أنهار متدفقة من لبن وعسل وماء صاف، قصور تسبح في ضوء سماوي،
وزهور بألوان لم تخلق على وجه الأرض. رائحة المسك والعنبر تعبق في الهواء، ونسيم خفيف يحمل همسات الملائكة. عند كل باب شعور داخلي بالدهشة والفرح يتضاعف، وكأنك تعيش لحظة خالدة لأول مرة، اللحظة التي يعرف فيها القلب أن ما يراه ليس حلما بل حقيقة الجنة. الأبواب ليست مجرد مدخل بل تجربة كاملة، كل باب يحمل عنصر فضول جديد. قد ترى أمامك نهرا مضيئا يتلون بالألوان بحسب مشاعرك، أو حديقة تطفو في الهواء، أو قصرا يلمع بالنور من كل زاوية، أو طيورا غريبة تغني ألحانا سماوية. ومع كل باب تفتحه يدرك المشاهد أن الجنة ليست مجرد مكان، بل رحلة متصلة من العجائب والدهشة والسكينة. كل خطوة فيها تكشف لك جمالا لم تره عين ولم يخطر على قلب بشر. وعند المرور من هذه الأبواب تشعر بروحك ترتفع، وكأن كل باب يمحو عنك تعب الدنيا وهمومها، ويغرس في قلبك شعورا بالراحة والطمأنينة المطلقة، شعور بأنك أخيرا في مكان لا حدود له، مكان مليء بالنور، الحياة والحب الإلهي. كل باب يفتح أمامك أسرارا جديدة، يجعلك تتوق لمعرفة الباب التالي في رحلة لا نهاية لها من الجمال والدهشة والخيال.